الزمالك بيسجل ثاني كمان 69. كوزي هيك بعيطولي، مثل ما كانوا عيطوا لبيي مارك قزح وقتها كان يلعب مع منتخب لبنان. بيي هو مثل الأعلى، وقف حدي بال ups وبال downs. نحن فرق كثير. لما كان عمري 15 خسرنا ببطولة العرب، وبوقتها قال لي إذا ما تعلمت تخسر ما رح تعرف تربح. بيي هلا عايش بالسعودية ورح نلتقى ببطولة under 19 FIBA World Cup. هالبطولة بتعني لي ولازم تعني لكل لبناني. جيلنا هو مستقبل اللعبة، مستقبل هالبلد. نحن اللبنانية بننجح مطرح ما بنكون، وبنجاحنا بنبني لبنان وين ما كنا بالعالم. الأرض أرضنا، وهيدا ملعبنا.